السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم معايا من جديد في روتينات بين البيت والعمل. اليوم قررت باش ندير لكم روتين، راني في شحال ما درتلكمش روتين. روتيني بديته من الصباح للعشيه، والاطباق اللي درتهم هادو هما اللي راهم في الصور. يعني سلكت العشاء وسلكت الفطور، وماذا بيا تدو افكار. كاين اللي راها بحرت لها في العشاء ولا في الفطور. الفطور درت بطاطا، كانت عندي هذيك البطاطا صغيرة كان جايبها لي مول الدار وخدمت بيها بزاف، بقات لي شوية قلت نديرها في الكوشة. درتها هي والبصله وشوية تاع جنحه باش يديروا البنه، هذا مكان. وكان جايب لي شوية فاكهة شوا، كان جايبها لي retard، غسلتها وخليتها تقطر ودرتها في الفريج تبرد شوية، ومن بعد عادة ناكلو منها. bon، حطينا الفطور وفطرنا، ريحت شوية ومن بعد نوض قلت ندير حاجة العشويه. درت هاد البسبوسه الشابة، راها عندكم في القناة. يعني كاع الاطباق اللي راني نحضرهم راهم عندكم في القناة بالتفصيل. درت بسبوسه، هذه بسبوسه تجي بزاف تغرم، يعني تاكلي منها يومين 3 ايام، يعني على حساب افراد العائلة. انا ناكل منها شحال من يوم، تقعد لي حتى 3 jours خطرات. درت هذيك البسبوسه وتقهوينا منها بها وكاع. بعد ما تقهوينا قعدنا واحد شوية، راكم فاهمين، راكم عارفين الدار يعني كاع ما تريحيش. دسيت هذيك البسبوسه اللي كانت باغيت لي في الفريجيدان، خاطرش راكم عارفين ما نخليهاش برا الحموان، ما تصيش كاع كاش حاجة تدرج عليها ولا. هذه هي. رحت سيقت وسيقت الدار، خليت ولدي يلعب، بنتي خرجت برا تلعب عند الباب وخليت ولدي يلعب ودرت له كراميش. راكم عارفين غير هما اللي راهم مسلكينا، يعني يلعب شوية، ماشي كاع النهار نخليه عند télé، لا، mais خاطرش يبغي نديرها له هكا كي نبغي نقضي كاش حاجة. وسيقت، غسلت شوية كسوه كانت عندي، غسلتها غير بيدي ودرت هذيك الجفاف parce que يكثروا يجوا منا ومنا، ما تحسيش ولدي يطيح ولا حاجة. ورحت ندير العشاء. عشاء قررت ندير كريات اللحم المفروم تاع الدجاج، يعني لحم الدجاج مفروم صدر، طحنته وتبلته كيما يبغي الخاطر، كل وحده والتتبيله تاعها اللي تبغيها. ومن بعد رابيت شوية بصله وشوية خليتها تقلى، ومن بعد كي تقلت شوية درت لها شوية ثوم، يعني راس ثوم ولا زوج، درت لها تاني طوماطيس râpée تاع الحبة، ودرت التوابل اللي تبغيهم نتيا، يعني كل وحده دير توابل اللي بغات ديرهم هي. بعد ما قليت مليح درت الماء، ما كثرتش الماء parce que هنايا راني متحقيتها انايا كيما la sauce، يعني ما يليقش نكثر الماء باش تجي مرقه ولا، راني باغي نديرها كي la sauce طيب فيها الكفتة باش تطلق فيها البنه تاعها. مرقتها ورحت لهذيك الكفتة اللي كنت طحنتها، هذاك صدر الدجاج، ça y est déjà راني متبلاتها، دايرت له الثوم، دايرت له كاع صوالحه. ما نبغيش ندير له المعدنوس parce que كي ندير له المعدنوس نحس روحي راني ناكل في الدولمه تاع الحوت، ما نبغيش ندير في اللحم المعدنوس. درت هذوك الكريات تاع اللحم يطيبوا وخليتهم يطيبوا في الاخر في la sauce هذيك. ورحت درت حبه بطاطا كبيرة وواحدة صغيرة، درتهم فورتهم باش نديرهم سلطة. هذا هو عشا تاعي. هذه la sauce هاي غادي نطفي عليها، راها طايبه، والبطاطا تاني طفيت وخليتها تبرد كما راكم تشوفوا. كان هذا هو عشايا، هذا هو عشانا، كريات لحم المفروم تاع صدر دجاج والبطاطا سلطة. هذه هي. نتمنى يكون عجبكم الروتين اليوم. تهلاو في رواحكم ومع السلامة.